شو؟ ما غنيت منيح مع سعد؟ لا غنيت. لا زعلان. شوي stress. شوية stress بس؟ بس رح نكسر الدنيا بكره ان شاء الله. مش كان عبالك تاخذ هاي الغنية مثلا تغنيها انت؟ لا مش الاثنين حلوين، كفاية اني اغني مع فنان كبير زي سعد. هذا الشيء كيفرح، هذا الشيء كيشرف. يعني انت استغلت الفرصة تعال هون وحدك وتبكي؟ انه ما حدا شايفك هيك؟ لا خلصت غنية وطلعت؟ شو؟ لا هذا ما يعني اني مو فرحان، انا فرحان كثير، وهذا كان حلم لي اني نغني مع فنان كبير زي سعد المجرد. ذكرت حدا؟ يمكن. لا يمكن ايه ولا لا؟ لا تذكرت. مين ذكرك؟ مين؟ مين اللي ذكرني؟ انا عم اقول لك ذكرت حدا، قلت لي يمكن. مين ذكرت؟ ذكرت امي اكيد. انت على المسرح هلا؟ ذكرت امي، ما كرهتهاش يعني تشوفني، يعني ما كرهتهاش تكون. ليه؟ ما كرهتهاش تشوفني وانا كنحقق حلمي.